هذه القصيدة كتبت كلماتها البنت المظلومة خولة، تكملة قصتها الحزينة الذي عاشتها، وكما تشكر من وقف جانبها. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعر أيمن هيثم. خولة باسم واحد أحد، تكتب هم تكتب نكد، عانت وحدها للأبد تجرع مرار السنين. أنتوا عارفين قصتني الأولى مع أسرتني، لكن قد بقت دمعتني فوق الخد يا سامعني. بكمل الذي ما درى القصة بما قد جرى بين أختي وبين السرى، جرح الوقت جرح الأنني. زعلانها أنا منها يوم باعت أساف أختها، دريت بالمكان حقها قالت وين أنا ساكنني. مرت من حياتي شهور أنا بالمآسي أدور، حلق فوق راسي دبور قلبي كان منها حزني. فرشت الرقم حقها أسأل كيف هو حالها، بتجاوب في صوتها لهفت شوقي لهفت حنني. قالت لي أمانه عليش أشت اليوم ناجي صليش، يا خولها أنا اشتي يا دنعيش تاخذني من الظالمين. منهم صرت هربتها ما صدقت يوم شفتها، تعبانه وعد حمله زاد الحزن يا سامعني. يا أفراح ما بشخرامك أمراضش بدور علاج، يا نوري وكل السرامك أختي يا حنان السنني. 3 أيام ولدت أصنف ميت ابنها قد وقال، قلبه في ثواني ذرف دمعي فوق خدي حزني. لا صنعان وين السفر رغم الحزن رغم الخطر، حتى وضعنا استقر أصبحنا سوا ساكنين. قامت أختي أفرح تقول نفسي في تميز هو، رحت أدي ووقت الوصول ترجمهن وأنت أنني. قالت وسط بطني لهني كتفيني وجع ما يطنب، وأنا من طبيب لا طبيب قد شليتها كل حمي. قالوا إن فيها فشل زاد الحزن زاد الزعل، خلاني فقدت الأمل قلبي بالمآسي دفني. تحضني وتشكي تقول كيفهم عذبوها الطبل، وانا دمع عيني سيوم اسمعها وقلبي حزني. قالت ارغموني حرام لازم اعترف بالكلام، وين الساكنة كل عام وانا قلت لا تظلمني. ارجو سامحيني انا بعتش والزمان باعنا، والأجراح من حضرنا يبكي كل ساعة وحني. قالت دم تشتي ياسير اتحمم عسى يصير مني ذا المرض في الأخير، ارتاح من عذاب الأنني. هي وزهاري قد سافرت في يوم الخميس غادرت، وانا عيشة تتقدر اي والله حسيت ان بالشي دفني. قمت اجري لها اتصال اطمن عليها وقال ذي جاوب على ذا السؤال حال اختش اساف ما يزني. قال افراح هي تعبة وانتي عنها غايبة، قمت الفجر مستعجلة واسافر لاختي بحلمي. لو ما وصلنا عندها تحضني تقول ابنها وصتني عليه بعدها، وبهل الظما والظنن والجمعة ساف غادرنا أتت عيشتي كالدرى والدمعة بخدي سرى. حنت بعد أختي حنني فوق النعش أبكي أصيح قلبي بعد أختي جريح، يا قهري ودمعي يطيح يوصف حزني يوصف أنين. رحمة الله تخشاها. فوق النعش أبكي أصيح قلبي بعد أختي جريح،
يا قهري ودمعي يطيح يوصف حزني يوصف ألمي بعد الموت قام زوجها هددني وشلبناها زاد القهر من بعده زاد جراحي يا مسلمي قمت ارجع لصنعاء وانا قهري قهر زاد العنا بعد امي تسير اختنا قهري على القاليين لا اشرب ولا كل زمن ايام وانا حداد الحال بالضيق زاد شفت الموت والله يا مني بعد امي واختي حرام يجفني ما يجيها المنام والله اني جوفي كلام الناس ما سامعني مجروحة وفيني جروح جثة صرت من دون روح وحدي بالمآسي أنا توبي ولا داري يمني لكن أشكر اللي وقف جنبي في المآسي ارتصف خفف حزن عني وخفف همي يومهم واقفني أزهر أختي مش صاحبة كانت هي معي واقفة واشكر ذي فعل واجبا شكرا من معي واقفني شكري خاص للي وقف جنبي في المآسي ارتصف العجي ورمز الشرف محمد ذاك الأمين واختم بالنبي الهمام وصلي عليه والسلام على المختار سيد العالم صلوا على النبي أجمعين